ما كانوا كيضحكوا على شعره الخايب. ارجع دابا باش يوريكم التحسينه الجديده ديالو. سلام، اليوم قررت ندير لكم واحد الحلقه بحال كيو ان داي، ولكن هذوك الاسئله انا اللي اختاريتهم. اوكي بوم، نبداو بالسؤال الاول. انا ادم حمريطه، عندي 14 عام. وينو سي ترو مينيون، ولكن قصاور. تنقرا في التاسعة، وفي المستقبل بغيت نولي بيلوط ديال الطاكسيات. هذه ما كاين. الموهبة ديالي هي انني كندير لي فيديو في يوتيوب، وعزيز عليا بزاف الجيمينغ. انا ماشي اوتاكو، ولكن كنتفرج في لي زاني، واكثر انيم عجبني هو ديث نوت و بارازايت. اليوتيوبر كاينين بزاف، انا اليوتيوبر اللي متبع كاين في المغرب، في السعوديه، فرنسا وفي امريكا. المغرب في البودكاست كاين انور فرحات، تحيه لك. لي فلوغ كاين ايوب عاقل، والجيمنج كاين حارس اش و ايمن جيمز. السعوديه اكثر وحدين كيعجبوني هما زيد شو زيد، عندهم داكشي واعر، المونتاج لا كاليتي، كلشي زوين. وفي لي فلوغ اكثر واحد كيعجبني وانا نستافد منه بزاف الحوايج، حيت كيعطي نصائح، ماشي بحال سلامي ما صور لكم نهاري يلا ندوزو من هنا. لا، تونيام كيعطي واحد النصائح اللي غتفيدك في حياتك. وينو فرنسا كيعجبني في البودكاست تيم ونغمان، ولكن اكثريه كيعجبني تيم، واخا نغمان فيه تيم في لي زابوني. المهم صافي صافي. في امريكا كيعجبني واحد الفلوجر اللي هو ادم صالح. ادم صالح هو واحد الفلوجر من اليمن، عربي مسلم، ولكن عايش في امريكا، ولا فلوج كيديرهم بلونجلي، يعني ملي كتفرج فيه كتحس براسك بحال كتفرج في امريكاني، يعني بحال علاش كندير هكا. اكثر مواقع التواصل الاجتماعي كنبغي بزاف هو سناب شات و يوتيوب، حيت بلا يوتيوب ما تشوفونيش قدامكم. في الاول دخلت عاصم طيحه مالك، ومن بعد بديت كنتطور بشويه بشويه، ولقيت راسي غادي مزيان في هذا الطريق الخطا. احسن مغنيين عندي هو حليوه، واكثر اغنيه كنتصنت لها في هذا الشهر هذا ما عرفتش تبليت بها هي نو تايب ديال هاد لاشين، هادي ما عرفتش شنو سميتها، نسيت عليها. اللين ديالها تلقاوه في الديسكريبسيون، حيت ممكن الا شرحت لكم في الفيديو. اول الكوبي رايت تاع شيري. بونجور، هذا حطيت. اكثر ممثل عزيز عليا هو عزيز داداس، داك السيد تمثل واعر، ما عمرو ما عطاوه شي دور وما تخلوش، يعني كاع الادوار كيسرعهم، كيعرف يجوي قدام لا كاميرا، يعني واعر صافي. اليوم عندي مانكان تشالنج. المهم اخوتي الحلقه سالت، بس تنساوش تابوناو في لاشين، ديرو جيم على الباج فيسبوك. I'm gonna throw my memories away. Now I feel I'm done.